يعني ما تبدل والو من طريقتك ومن الشخصية ديالك اخويا عبد الجليل، والله يسهل عليك، وكنتمنى لك التوفيق في الحياة العملية والعائليه ديالك. وشكرا بزاف بزاف. وصراحة كنتمنى كاع الناس، انا الصراحة اللي كنعرف كنصحهم بهاد la formation، وراها في المتناول وبالتدريج. والانسان اللي باغي vraiment يطور من راسو، بغى يتوجه في هذا المجال ولا هذا le métier ديال la comptabilité، يدوز هاد la formation وغادي يحس بواحد الفرق كبير صراحه. وبالنسبة للاشخاص اللي باقي زعما مترددين وهذا هاد le métier بحال قلتي واحد la clé ولا واحد الساروت ديرو تحت منك، واخا ما تكونش خدام في la comptabilité غتحتاجها في المجال العملي ديالك ولا في المجال الشخصي ديالك اللي بيدير شي تجارة ولا شي حاجه. يعني كنصح بها كاع الناس. وصراحة تبارك الله عليك، وشكرا جزيلا وبالتوفيق ان شاء الله. مع e-gestion تقدر تعلم من الدار.